بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما نبدأ في الكلام اعمل لايك للفيديو واعمل متابعة للصفحة عشان تشوف معانا كل جديد في أسعار العملات المصرية القديمة. كلام عن أسعار 10 جنيه. أول 10 معانا اهي 10 جنيه البنك الأهلي المصري. البنك الأهلي المصري الشهيرة بالعشرة الحمراء. 10 جنيه توت، إصدار سنة 60. وادي الظهر بتاعها اهي. ادي 10. طبعا الحالة أقل من المتوسطة. حالة الورقة اللي قدامك دي أقل من المتوسطة، فدي بتعمل طبعا فيها قطعات اهي، والورقة متبهدلة، فدي هتعمل 100 جنيه بالحالة اللي هي عليها دي. دي تعمل 100 جنيه عشان حالتها ايه أقل من المتوسطة. الحالة العالية منها الزيرو بتعمل 300 جنيه. الحالة الزيرو منها بتعمل 300 جنيه، ولو فيها رقم مميز تعمل أكتر من 300 جنيه. نيجي على 10 اللي بعد كده. 10 جنيه البصلي. 10 جنيه البصلي إصدار البنك المركزي، وأي حاجة مكتوب عليها البنك المركزي بيبقى سعرها أقل من البنك الأهلي. عملة البنك الأهلي دايما بتبقى غالية. أي عملة مكتوب عليها البنك الأهلي بتبقى أغلى من عملة البنك المركزي. ليه؟ لأن عملة البنك المركزي جديدة، وعملة البنك الأهلي عملات قديمة أقدم منها. فدي طبعا الحالة بتاعتها أقل من المتوسطة اهي. دي هتعمل 80 جنيه. بالحالة اللي قدامك دي تعمل 80 جنيه. الحالة العالية منها بتعمل 250 جنيه، اللي هي الزيرو يعني تعمل 250 جنيه. الحالة الزيرو منها بتعمل 250 جنيه، ولو فيها رقم مميز برضو تعمل سعر أعلى من 250 في حالة الزيرو. أي حاجة طبعا حالتها زيرو بتعمل سعر أعلى. وادي الظهر بتاعها. دي 10 البصل. نيجي على 10 البنك المركزي برضو، اللي هي 10 الحمرا دي، ودي حجمها أكبر منهم الاتنين، ودي إصدار السبعينات سنة 74. والحالة برضو أقل من المتوسطة. دي سعرها يعمل 70 جنيه أو 60 جنيه. الحالة الزيرو منها بتعمل 150 جنيه. 150 جنيه للحالة الزيرو. أما بالحالة اللي قدامك دي هتعمل 70 جنيه أو 60 جنيه. وادي الظهر بتاعها. 10 البنك المركزي. الحالة الزيرو قلنا بتعمل 150. حالة شبه اللي قدامك هتعمل 70 جنيه. أماكن البيع والشراء جروبات الفيسبوك أو الأسواق اللي موجودة في المحافظات. متنسوناش في اللايك والمتابعة للصفحة
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.